حياتي كلش. انا بلا تمثيل ما كاش انيس جلولي. انا ما كنتش هكذا، كنت شغل ساكت ما نهضرش بزاف، بصح كي دخلت لعالم التمثيل وليت نعرف نهضر مع الناس، وليت نعرف communiquer. تلقيت بزاف صعوبات باش دخلت للتمثيل. اولا دارنا ما قبلوليش نمثل، من بعد وليت نهرب لهم، وليت شغل نرفد sac à dos نقول لهم انا حنا نقرا، ما نروحش نقرا نروح نمثل. من بعد بالعقل بالعقل نشفى لها، فاقت لي يما، فاقت لي قالت لي انيس واش راك دير؟ قلت لها راني ندير المسرح، شغل حياتي حبيت نسطرها انايا، ما قبلوليش. حتى جا نهار وين يما مرضت، ما كاش كيفاش، شغل حبست شوية التمثيل على جال يما كي مرضت. ومن بعد انا شغل التمثيل كرهته على جال يما، شغل انا خفت لو كان بالك ماتت شغل تدي هذيك البعد معاها تاع وليدي ويمثل ما باليش كاع المستقبل تاعو وين رايح. من بعد مع الوقت برات وبديت نقول لها يما خليني نعاود نولي، وهي لا لا، شغل السؤال الجواب تاعها دائما لا لا. من بعد الحق نهار وين واحد وليد حومتي مسكين توفى، وهذيك الوفاة تاعو شغل خلات لي، دارت لي عائق في حياتي، عاود دارت لي العقدة هذيك. دوك مازال نتفكر واش كان يقول لي. انا عندي عفسه نقولها، ربي يرحمك خويا هشام، وان شاء الله على جالك وباذن الله نولي شكون. ربي بلاني بالطاسه وزادني صار الليل، ما لقيتش واش المعمول، ما لقيتش كيفاش ندير. السلام عليكم. نهار تاع الصياد اللي ما يمعينك، نهار شباب اليوم. نعم مونينيش ما نجيبو، يا ربي يا ربي رزقني يا ربي. بالك نقيسك ها. اوت عومي يا الحوتة عومي، عومي يا الحوتة عومي، جايبك جايبك بالموليني. وكي نجيبك يا الحوتة لتما تقولي لي شويني ولا قليني. هذه ولا غني شبه بحالك، ولا غير دير بالماء دير الباس. ايوا وشنو هذا؟ وشنو هذا؟ وش بيك يا وليدو؟ وقيلا الموجه طيحت لك سروالك. وش بيك عمو؟ هذه انا موت في خاطر tout le monde. En plus تما كما en retard، انا في 2017 tonton. واش من ton هذا يرحم بابك؟ واحد ونص السردينه تقول لي انت ton. واش بيك؟ عباك حنا بكري كنا نطلعوا السوا حتى لهنا كي الحجار، ودوكا ولاو يهبطوا حتى لتحت، عيب وعار، حتى les genoux خصهم غير صباط وطالعوا. جا كيسماك الله، كيسماك الله. مسعود. مسعود؟ او لا لا يا وليدو، راك سيدة المربوطة مسعود انت ماشي مسعود. احنا بكري يا خويا محمد، كان يطلع ربا بكري يا محمد خويا، كنت ندخل للدار خفيفة خفيفة، نلقى المرا ديالي ولا غير حشمت نموت عليك يا العميره ديالي. نلقاها دارت لي شخشوخه، طبيخه، زليف، ودوكا مسكين وليدي نبكي عليه يا محينك، زوج بواحدة لا تشيتشي، تال مورا تشيتشي واسمها كاتيا. على بالك هذيك النهار في العيد الكبير انا واش نحف الخريف، نموت على الغنوق يا محينك، نموت عليه نموت عليه. عباك كيما قلت لكم ذبحت الكبيش، عباك حطيته في الارض ذبحته طلع له الغنوق ديالو. قلت لها كاتيا هاك يطيبوا لي هذا الغنوق، هاك يطيبوا لي هذا الغنوق. قلت لك non بابا سيدو الله من مس هدايا، انا هذا عفن هدايا. En plus عندنا غوز دومينيك بوسي كي كي كي. جاني حال دارنا ولا غني حال دارنا، impossible نعيش معاكم، c'est incroyable. روحي روحي الله ينعلك، روحي امشي منا، جي لفتي سويسفا vive الفكويتي. حنا كانت الحرمة بكري، كناش هكذايا، كنا الشيخ بابا كي يدخل للدار غير يسعل، يتخباو كاع الشنابر. ودوكا يرحم باباك جاي ما تولي تقول لي الببون طلعت بيا انايا. عباك خطا مسكين الشيخ بابا فكرتني فيها، كان مريض، كان مريض la grippe يا محينك، كان غير يسعل، كان تجيه السعله بزاف، مرتي 15 يوم ما بانتش. تغفلت تغفلت يا محينك. التليفون راه يفبري، هذا التليفون راه يفبري. الو oui، واش دحمان؟ شكون؟ محمد بن جنات. ما نعرفوش، انا نعرف بابا هواري. كاين بابيشات. نعرفو محمد، نعرفو، تربى على يدي هذاك، نعرفو اللي غني. انا جاي، انا جاي، صحيح صحيح صحيح، انا جاي. يعطيكم صحة، يعطيكم صحة، يعطيك صحة الحراشي. حمزة ولا أنيس؟ أنيس. أنيس، يعطيك صحة أنيس. صح اسم أنيس تاع 2017. لا لا. أنوش. يعطيك صحة أنيس. دوكا نشوفوا ال jury ديالنا واش راح يقول لك. تفضل ناسم. fidèle، toujours fidèle لروحك. انا شفتك الخطرة الاولى كي لعبت لنا سكاش تاع جلطي هذاك، c'était magnifique. انت فيك حاجة شابه، انت تستمتع وتمتع. voilà. donc حابب تبكي؟ نعم نبكي. و je remercie déjà ال coach اللي خدم معاك، ال coach تاعك خاصة. تاعي نموت عليه ونحبه كاع. ونشكر ثاني كادر جريو اللي خدموا معاك. انا نقول لك يعطيك الصحة وكمل هكذا، كمل هكذا، راك هايل. ان شاء الله. ميرسي. تفضل كمال. نبيل. كمال روح تفضل. سيدي بلي نبيل، نبيل. هيا شكون اللي يهضر؟ فهمونا. ابدا انت يا خويا، القديم فينا. اللي يحب يهضر يهضر. هيا تفضل. القديم فينا، هيا ابدا. هيا روح. والله غير طاطا يا خويا، حبيتها بلا طويلة و راه مشتاق. هيا تفضل. والله خلويتني يا خويا سعيد، الله يبارك. الله يحفظك حبيبي. فكرتي فيها زمان، نقول لك صح. كان ماذا بيا يلبس تشونكا، وشنو قالوا يلبس costume. نقول لك صح صح يا خويا. لا bravo، لا bravo، très bien. انا j'ai vraiment adoré parce que c'est sympa, c'est le one man show, c'est la force تاعك في les caractères. Tu joues très bien les caractères. On voit bien la différence كي تلعب le vieux، كي تلعب chérub heureux. Donc c'est très bien. Et moi j'aurais bien aimé لو كان نطول شوية في السكاتش. je dirais tellement عجبنا ال personnage، كنا حابين نزيدو نسمعوا من عنده، ن découvrir d'autres situations صراو له. c'était 3 minutes ولا يستاهل باش يكون au moins 5 6 minutes. Mais une remarque صغيرة برك، attention برك la diction، parce que des fois ما كناش نفهموا مليح. Mais mis à part ça، bravo. ميرسي نبيل. تفضل كمال. La diction كيما قال نبيل، des moments ما فهمناش. و la tenue، انا ال personnage هذا هي la tenue تاعو، mais كي تلبس une tenue هكذا، elle t'empêche de jouer un autre personnage، d'accord؟ Donc tu aurais pu تلعب dans une tenue neutre، mais لعبت بهذا. Il fallait يحكي لنا هذاك السيد على اللي تلاقى به، فهمت؟ ما تخرجش directement ال personnage. Mais sinon à part ça، هذا ال personnage انا ونبيل ونسيم مولفين نلعبوهم ونموتوا على les personnages. À part ça، عندك l'humour، عندك كلش، ويعطيك الصحه. Merci beaucoup. يعيش. ونخليو دوكا الكلمة لل coach ديالك. حنا نعيطوا لك حراشي. انيس خويا، فرحتني، والله لا فرحتني، parce que انت من les candidats ولا اللي نقدر نقول les comédiens، parce que انت ممثل، les comédiens اللي كنت تاكل عليهم، والحمد لله ما خيبتنيش. الحاجة اللي مليحة نبيل، c'est que صوالحي اللي عطيتهم له شفتهم في ال sketch، c'est-à-dire ما راحوش les remarques تاوعي ولا تاع كادر ما راحوش. فرحتني. كما قالوا لك اصدقاء تاوعي، الالقاء لازم يكون سليم، ولازم le show، الجمهور هو الصح في le show، يعني public مين يصفق نعطيه سؤال ما نعد la vanne تاعي، public يضحك ويصفق وانا نعطي la vanne ما كاينش اللي يسمعها. حنا انا نعرف، انا حافظ سكاتش، كنت نلعب معاك سكاتش، بصح ال public كاين واحد زوج صوالح ولا راطاهم يقتلوه بالضحك. راك معايا؟ C'est-à-dire le show one man show، التعامل مع الجمهور، طاك صفق طاك لقم مع ال public، عطية كيما يقول لك اخذ ورد. À part هادشي انت رايع، ونتمنى هذا الكلام ماشي يخليك ترقد، تكتب les sketchs وتكتب وتكتب وتكتب، parce que المرحلة اللي جاية اصعب. واش حبيت؟ نسلم عليه. اه bien sûr. خويا الله يحفظك، شكرا. شكرا. اصبر، وينك رايح؟ مازال مازال الاخراني. دوكا خلينا عبد القادر جيريوح يعطي لك الراي ديالو. انيس، je suis très content، je suis très fier. كيما قال لك ال coach تاعك، حنا نفرحوا كي نشوفوا الممثل يكون عنده حضور. Déjà عندك حضور قوي، عندك une belle présence vocale، انت دخلت directement en alchimie avec le public. خلقت علاقة بين القاعة والخشبه، بين الصاله والخشبه، donc كان كاين تفاعل. انا je trouve que انيس c'est un bon potentiel، تقدر تكون un bon humoriste، تقدر انت من النوع اللي انا نقدر نجي نخلص عليه ticket ونجي نتفرجه. يعطيك الصحة عبد القادر، ميرسي انيس، تقدر تتفضل. Bon، انا نوجه كلمة لابي كاع، ابي خصيصا، نقول لك باللي ما ولدتنيش في باطل واني جاي والحلم غادي نحققه وانا نسلكك ان شاء الله بابا. نقول لك غير كي دخلت لداخل، est-ce que في الاول كان عندك stress ولا لا؟ كان عندي، كنت ميت بالخوف، بصح شنو غير ضحكوا les publics، شفت les jurys شغل اللي يضحكوا مليح، اللي زدت تحت وزدت لعبت مليح مليح، والحمد لله ومازال ما درنا.